يا رفاقي مجي شوف كيف حالكم. كل شخص على هذا الكوكب فريد ولا يضاهى بطريقته الخاصة. في كل ثانية نتخذ خيارات تجعلنا في نهاية المطاف من نحن. يتخذ معظم الناس قرارات مماثلة: الذهاب إلى الدراسة، ما يجب القيام به خلال اليوم، حلاقة شعرهم أو تركه طويلا. لكن بعض الناس يتخذون خيارات مختلفة جدا خلال الحياة حتى ينتهي بهم الأمر إلى أن يصبحوا معروفين بسبب خصوصيتهم أو حتى غرابتهم. واليوم يلا نتحدث عنهم. يا رفاق، سوف تعرفون 6 قصص لأشخاص غرباء يعيشون معنا بالفعل. مشاهدة ممتعة. كيلاش سينغ وعم حجي. لقد تعلمنا جميعا منذ الطفولة أنه يجب علينا تنظيف أسناننا بعد الوجبات والاستحمام مرة واحدة على الأقل يوميا، أي يجب علينا اتباع القواعد الأساسية للنظافة. ولكن بالنسبة لبعض الأشخاص لا تعني هذه القواعد أي شيء. لكيلاش سينغ من الهند في عام 2011 كانت عناوين العديد من الصحف مليئة بالأخبار التي تظهر أنه لم يستحم لمدة 37 عاما. في ذلك الوقت لم يعد الرجل يعرف ما إذ كان سيستحم مرة أخرى في الحياة، وهذه يعني أنه حتى قبل 45 عاما هناك لا يستحم. لم يجبره أحد على أن يعيش لحظة الاستحمام، قرر أن يفعل ذلك عن طيب خاطر. السؤال هو أن الرجل يريد دائما ولدا، لكن القدر حرم الزوجين عندما اشتكى كيلاش للكاهن ونصحه بعدم الاستحمام وعدم قص شعره، وهذا ما فعله. لكن المشكلة لم تحل منذ ذلك الحين. كان لديه 7 بنات يعيشون معه، ولكن للأسف لم يكن له ولد واحد. الأمل الذي ينتظره الزوجين انتهى بالفعل، لأن الاثنين تجاوزا 60 من العمر. ما زال الرجل لم يفقد عزيمته. الشيء الوحيد الذي يفعله والذي يتضمن الماء هو غسل يديه وفمه. ربما لا يحب بعض الناس التواجد حوله، لكن الرجل الهندي لا يهمه كلام الناس. كيلاش ليس الشخص الوحيد الذي تخلى عن استخدام المياه. إيراني مسن يدعى عم حجي لم يستحم منذ ما يقرب من 70 عاما، فهو يعتقد أن التنظيف سيجعله مريضا، لذا فقد عاش في وسط الأوساخ حول القرية لسنوات عديدة. هو عمليا يدخن كثيرا ويأكل بشكل سيء. الحب يعتقد أنه من الطبيعي، لا أحد يستطيع إقناعه بالاستحمام. سميتا سيرفيستافا. ندب حتى نتمكن من رؤية فخر هذه المرأة بالكامل يجب أن تقف على كرسي. هذا لأن الشعر، تقول سميتا سيرفيستافا، كان يزيد عن 220 سنتيمترات. هل يمكنك أن تتخيل أن طول شعرها هو حجم شخص طويل للغاية؟ شعر سميتا أكبر بكثير من المرأة نفسها. دخلت كتاب جينيس للأرقام القياسية لأول مرة في عام 2012، لكنها لم تتوقف عند هذا الحد، لأن سميتا تواصل في ترك شعرها المذهل في النمو وتبقى في العديد من كتب الأرقام القياسية في الهند. لاري غوميز. فرط الشعر هي متلازمة نادرة جدا تسبب نموا مفرطا لشعر الجسم. عندما نقول نادرا فإننا نعني نادرا جدا. على الرغم من وجود حوالي 50 شخصا فقط حول العالم ولدوا بهذا المرض، وغوميز هو واحد من هؤلاء الأشخاص. مثل هذه الحالات التي حدثت في عائلة غوميز. للتوضيح فقط، شقيقه وابن عمه أيضا يتعايشان مع هذه المتلازمة. ولد لاري في مدينة صغيرة في المكسيك وهو طفل يتحمل لحظات غير سارة بسبب ذهابه الوحيد إلى المدرسة ثم التنمر عليه. كما مر ابن عمه بنفس المشكلة، لأنه التحق بالمدرسة أيضا في الطفولة ولم يستطع التأقلم. وكان شقيقه يعمل في سيرك متجول يعيش اليوم في كاليفورنيا، وهو أحد نجوم برنامج عروض فريكي شو. أنه على الرغم من كل شيء فهو سعيد جدا بحياته، ويقول إن الأشخاص من حوله يسمحون له بالشعور بأنه رجل عادي، وهذا يجعله سعيدا جدا. الكابول. تثبت الفتاة التي تظهر في الفيديو أن كل شخص جميل بطريقته الخاصة، حتى لو كانت لا تتناسب مع المعايير الحديثة التي وضعتها صناعة التجميل. الكابول هي عارضة أزياء تبلغ من العمر 26 عاما من ألمانيا. ولدت مع الشذوذ التطوري يسمى شق الوجه، بالإضافة إلى أنها ولدت أيضا بفتحات أنف مشوهة.
كما لم تكن قناتها الدمعية على الجانب الأيمن من وجهها بشكل صحيح، وبسبب ذلك بكت باستمرار. كل هذه العوامل ولم تستسلم ودافعت عن أحلامها. الكل يجب أن يعرف بأن هذه الفتاة الشجاعة أصبحت عارضة أزياء. مرت بها الأيام وهي الآن سعيدة للغاية بحياتها وتسحر متابعيها على الانستغرام بصور جميلة. إيلين براون، لا تنسى إذا صادفت هذه المرأة أو البطلة الأخيرة في الفيديو الخاص بنا اليوم بالكاد ستلاحظ أن هناك شيئا غير عادي عنها. في الواقع فهي تبدو وكأنها امرأة عادية جدا، فقط هي فوق السن 50. لكن الأطباء والأشخاص المقربين منها فقط هم الذين يعرفون سرها، حيث يتكون جسد إيلين من أطراف صناعية معظم حياتها. لقد عانت من التهاب المفاصل الروماتويدي، لذا اقترح الأطباء طريقة للخروج من ذلك لاستبدال مفاصل الجسم بمفاصل اصطناعية. الآن يتحرك كتف الفخذ الأيمن والركبتان اليسرى والمرفقان دون أي ألم، لأن المفاصل المعدنية بداخلها. على الرغم من حقيقة أن المرأة اضطرت إلى إجراء سلسلة من العمليات، قالت أن هذا أفضل بكثير من العيش مع الألم اليومي. هذا هو فيديو اليوم، حتى فيديو جديد. وداعا يا رفاق.